اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فأكثره، وإن كان كثيرا فبارك لنا فيه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنعمل صينية بطاطس وبرام رز معمر، او برام بطاطس وبرام رز. انا بحب اشتغل جدا في البرام، بحب احط الاكل جدا في الفرن، بيبقى له نفس تاني. وبحب كمان ما اعملش حاجة بمعيار، بعملها ببركة ربنا كده. انا بحب المطبخ جدا، وبطبيعتي احب المطبخ هيحبك، وهيبقى ليكي نفس في قلب المطبخ، من غير مقادير، من غير كوبايات، من غير معيار. اشتغلي كده بنفسك في المطبخ. انا عندي بنوتي نفسها حلو قوي قوي في المطبخ من غير اي حاجه، وبالذات في الحلويات. بتعمل لكم الحلويات بعد كده. يلا يا حلويات نشتغل مع بعض. صينيه البطاطس مش معضله، بس ايه، العين بتاكل قبل البق. بصوا هنرص صينيه البطاطس كده. انا عندي اختي لما بتعمل صينيه البطاطس ديت، وحياه ربنا في 5 دقايق، 5، وتاكلي من ايديها احلى صينيه. وبالذات ايه، طبق الملوخيه. هرص صينيه البطاطس في البرام بتاعنا كده، واحط عليها كل حاجه ني في ني، وندخلها الفرن. ده برام البطاطس بقى بعد ما رصيناه. معايا هنا فلفل، ومعايا بصل، وحط عليهم التوابل بتاعتنا، ملح وفلفل وكمون وبابريكا. احطه بقى على الوش هنا كده. شويه بقى فلفل الوان. شايفين الشكل؟ لوحه فنيه. برام البطاطس شكله لوحه، ياكل قبل ما يستوي. احط بقى عليه الطماطم، وانا كده حاطه التوابل على كل حاجه. احط الطماطم بقى عليه، وازوده بقى شويه شوربه، واحطه في الفرن. ده بقى برام الرز المعمر بتاعنا. معايا كوبايتين رز مغسولين ومصفيين. الرز لازم يكون مغسول ومصفي للرز المعمر. معايا معلقه سكر، معايا ذره ملح، ومعايا بقى حته قشطه ندعكها بقى بالرز بتاعنا، ونحط عليها اللبن. ده شكل الرز بتاعنا. هدخله الفرن على الشوايه ياخد وش الاول، وبعدين اولع عليه الفرن من تحت. ده برام الرز المعمر بعد ما طلع. عشان تتاكدي حطيه على وداني ان هو استوى والشرب زي الفل. حطي البرام كده على ودانك كده، تسمعي الزنه كده، واعملي كده.